شارجه بالفينويك وال livraison فابور. عقلتي على ديك الثقبه الكبيرة اللي كانت هنا اللي دارت لنا ديك la fuite؟ هاني سديتها بهاد l'enduit de rebouchage. بديت بهذا، زدت عليه la bande armée، وبقى دابا غادي تضرب هاد l'enduit de lissage. ما لقيتش الوقت باش نتقاسم معاك هاد المراحل. ها انت شوف، راها ساهله. في الكارت هذا راه غير كارت. هذيك la bande armée كتجي بحال هكاك، انت راه ما عليك غير كتورك عليها من جوج ديال الجناب باش كتاخذ هاد la forme ديال l'angle. على سبيل المثال، عندك الشقة هنا، تجيب la bande armée كتخليها plat، ولكن اول حاجة قبل ما تحطها راك كتشارجي ب l'enduit. حتى كتشارجي ب l'enduit، كتجيب la bande armée، كتحط la bande armée وكتهبط عليها نعم اسيدي ب la spatule وكتبدا تعصر حتى كتخرج لك نعم اسيدي ديك العجينة من الجهة الاخرى. تما كتكون تاكدتي ان la bande armée صافي راه لصقات في المكان المعين. كيبقى لك غير تشارجي فوق منها، يعني كتشد la spatule وكتشارجي فوق منها l'enduit حتى ما كتبقاش تبان هي كاع. تماك راه كنكونوا سالينا المهمة ديال هاد l'enduit هذا ديال ال rebouchage، يعني ديال السدان. كتكون المساحة صغيره، كتحتاج غير ليخه، يعني قاعدة الحرش ديال 80 هكاك، شي حاجة تكون fine، يعني تكون رقيقه. كتحتاج شي وحده يدوية و aspirateur. اما ملي كتكون المساحة كبيره، راه كتحتاج اما نعم une ponceuse excentrique اللي كتكون accordée مع l'aspirateur، ولا une ponceuse girafe حك باش كنليغاليزي وكنواطي هذيك البلاصة كاملة وندوز عليها بالشيفونه من بعد. دابا غادي ندوزو نديرو l'enduit de lissage. l'enduit de lissage هو هذاك l'enduit كيكون نعم اسيدي la pâte ديالو بحال ال velours، يعني غير كتحطها هي اللي كتسد لك هذوك التقيبات اللي كيخليهم لك اما الحكان دوك ال ponçage ولا هذوك الشراط اللي كيخليهم لك ال ponçage. هذا الشيء هذا ولا هاد الثقبه هذه كيف كتشوف، راه ملي غادي ندوز على l'enduit de lissage غادي تحيد كلشي. l'enduit de lissage كنزيد ندوزو الليخه باش ديك الساعة ملي كدوز القاعدة الحرج كتليغاليزي كاع البلايص، كتولي ترطب، ومن ديك الساعة راه كتبقى لك واحد la dernière couche هي اللي باش كتسد بها كاع داك الشيء اللي كيتسمى finition. مورا l'enduit de finition، دابا بقى ليا غير ندوز ال première couche ديال الصباغه، وما غاديش ندوزها غير على هاد ال partie هادي، غادي ندوزها على هاد البلاصة كامله، يعني على هاد الكوزينة كامله، باش غادي تبقى ال plafond ديال الكوزينة كامل غادي يبان لون واحد. ما بين ما نشوفو ندوزو للصباغه، غادي نجمعوا ال matériel، غادي نقيو هذيك الدنيا بعدا. غير كتقرب ليه كتبان لك هذيك ال couche ديال ال gras، نعم ديال la graisse، اللي ما يمكنش لك تجي وتحط عليها الصباغه. donc قبل ما ندوز la première couche، راه خاصني حتى نديغريسي نعم اسيدي ال plafond كامل، يعني اي مساحة بغيت نصبغها خصني اول حاجة ندوز عليها ال dégraissant، يعني ندوز عليها شوية ديال ال produit، شوية ديال الماء، ونخليها حتى تنشف. سبحان الله العظيم، غادي نصبغوا ال plafond، غادي نصبغوا حتى الحيوط ديال الكوزينه. طرطقات لينا الكوكوط نعم اسيدي directement في هاد الجهة هادي. قدر الله سبحانه وتعالى شاء. حضيو راسكم مع les cocottes، الله يرحم ليكم الوالدين، حضيو مع الكوكوط. شوف ال projection فين وصلوا حتى لل plafond. هاد بين تاغسيمه هذيك ان شاء الله. كتسولني امتى غادي تصبغ؟ علاش ما يمن؟ باش تستخدم كلشي. او رخاراتني، قالت لي باش نخوي لك كلشي. non non، تسمى غادي تقدني. رحم الله عبدا عمل عملا فاتقناه، ماشي غيكون بانس كلشي. شو ما قلنا ال nettoyage، انت غادي ديري لنا ال nettoyage مورا peinture، مورا الغبرة، داك الشيء اللي بغيتي ديري ال nettoyage وحتى هو نعاونك فيه، ماشي مشكل. المهم الله يبعد الباس. ولكن قول لي، نتقاسموا المحتوى ديال الصباغه؟ يعني واش كيهمك انني نتقاسم معك المحتوى ديال الصباغه؟ انا راني ماشي صباغ وماشي كيف كيقولوا ماشي plâtrier. انا واحد الانسان اللي كيتعلم اي حاجة كيديرها في الراس كيتعلمها باذن الله، باذن الرحمن. وكنبغيك حتى انت تكون بحالي، كنبغيك حتى انت تعتمد على راسك. كنبغي على الاقل الا ماشي انت بعدا غير وليداتك، يعني الا انت شفتي راسك trop tard عليك راه وليداتك. يعني هذا هو الهدف علاش كنتوجهوا. اما بالنسبة لي انا، راه كيجيني بزاف نقاش والجدال عند واحد الناس ما عندهم حتى شي خبره، الناس اللي déjà غير خرج من ديك القهوة اللي انت ما مخلصش فيها حتى ال connexion. تخيل بغيتي نمشي معاك حتى بحشيان الهضره، راه نقولها لك بهذه الطريقه، بغيت موتيفيك حتى بحشيان الهضره، نوض كاع نوض، بركة من داك ال critique الخاوي. راه ال commentaire ديالك عمره ما ياثر عليا، لا انا لا الناس اللي هما بحالي. حنا راه كنتوجهوا للناس اللي باش غادي نقول لك باش نكبروا لهم نسبه الوعي. راه حنا ماشي هنا باش نتكبروا ولا باش نديروا لاباس. حنا باش كنديروا لاباس، كنديروا لاباس بتماره، وإلا جاب الله شي فرانك ولا جوج من هذا الشيء ما نقولوش عليه لا حتى هو. فهمتيني؟ ال message وصل والفهم يفهم. راه انا ما غاديش نحبس، راك انت اللي غادي تحبس الراس المربع. مادام قالت لك ما كاينش bon week-end هاد السيمانه، غادي نخليو هاد الشيء بحال هكا ما بين ما نشف. باش نبقى نتسنى في l'enduit حتى ينشف من تما، غادي نمشيو دابا نعمرو نعم اسيدي la fourniture ديال ال chantier الاخر. يعني غادي نمشيو نعمرو كاع داك الشيء اللي غادي تقدر تهزو ليا كاميونيطا، غادي نشارجي داك الشيء اللي غادي نقضي به انا ال maximum ديال الغرض ديالي بالنسبة لذاك الحيوط ديال الكراج. يعني كيف كنقولوا، لا تؤجل العمل اليومي الى الغد فإن الغد عمله. حنا غادي نديرو احسن من هذا الشيء، وهو ان حتى ذاك العمل ديال الغد غادي نوجدوا ليه واحد شوية اليوم. كيفاش كيكون عندك الوقت خاوي، عمرو بشي حاجة اللي كتكون مفيده، عمرو بشي حاجة اللي غادي تقدر تحيد عليك الخدمة ديال الغد، عمرو بشي حاجة اللي غادي تقدر تفيدك واخا ما فاتكش اليوم تقدر تفيدك الغد. من جهة اخرى، حتى فاش كيبغيو يتجمعوا عليك نعاماس ديال الاعمال واللي غادي تسبب لك من بعد الضغط. كتكون انت رخيتي داك الضغط قبل ما يتولد. اعترف قدام الله انني عطيت كاع داك العطاء في les réseaux sociaux اللي غادي يفيد الناس، اللي غادي يزيد بالناس القدام، ولا اللي ما غاديش يرجعهم اللور. وعمرني ما طلبت اصلا انايا كيف كيقولوا هذوك المقابل، لحقاش اول حاجة اللي جيت نبدا معاك من الاول، نهار دخلت les réseaux sociaux دخلت بال niveau هنا، دخلت يديا شاهدين على داك ال niveau اللي واصل ليه، اما هنا واما في حاجة اخرى. راه ما طلبناك تصيفط لنا لا سبع، لا تصيفط لنا نمر، لا تخلص لنا شي دوره تدريبيه، لا master class. نفس الوقت اكثر ناس كيجينا حنا الحقد والحسد غير حيت كنعرف ندير انا هذا الشيء، ولا انا وصلت لهذا الشيء اللي كنتقاسموا معاك، مالي خبيتو عليك وخليتو غير لراسي، ونجي في الاخير نلعب عليك انا ابو العريف وتبقى تعيط ليا السي فلان. والمهم كيف كيقولوا قاصح احسن من كذاب، وفاش ما يعجبكش كلامي ما تسمعلوش وما تفرجش فيه كاع. وفوق من هذا الشيء راه كنختموا لكم حتى بدعوة الخير واللي هي سير والله يجيب لكم كاملين التيسير.